اهلا المتبعين ديالي، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ بخير؟ اموركم لاباس؟ ايوا كنتمنى لكم فرجه ممتعة. اليوم درت واحد الوصفة ديال سيمو ستار ديال الملوي، وصراحة جات زوينة. تبعت الطريقة ديالو، دار الطحين الصفر والفرص يعني الابيض، ودار معاهم شوية الخميره ديال المعجونه وصافي، وعجنهم. ومن بعد هز هاد الخليط ديال سميتو ديال الطحين يعني الصفر والابيض، ودار فيهم شوية ديال الخميره ديال الحلوى، ودار عليهم الزيت. هاد الخليط هو باش غيسرح لهاد الملوي وكيجي زوين صراحة. والطريقة ديالو صراحة سهلة، والله الا سهلة بالزربه، يعني صوبته ما خداش ليا الوقت. هو قلت انا نشاركو معكم حتى هويا. فخليكم مع الفيديو، فرجه ممتعة، وما تنساوش التعليقات و les likes. واي واحد يلا كيشوف القناة ديالي اول مرة يدعمنا بواحد القليب، بواحد ال like، بواحد المشاركة. فخليكم مع الفيديو حتى الاخر. صراحة كيجي زوين وكيجي فيه واحد اللون، شوفوا داك اللون اللي كيبان لكم هكاك داير، عرفتي صفيور حمير، واحد اللون ما شاء الله، زعما جا زوين صراحة، جا غزال، الله يعطيه الصحة. وغير جربوه راه غيعجبكم وغيجيكم ساهل، واخا تكوني ما كتعرفيش ديري الملاوي راه يجيك ساهل. ومن بعد راه غنخرجكم معايا ونديكم ندير لكم واحد الدورة ثانية في لوكلير، وخليكم معايا. الدريات بحال ال Chômage. Le chauffage. وبغيتكم تجربوا هاد نيفيا مان ديال الرجاله، la déodorant، فما كتخليش الريحة نهائيا، الريحة كتخليهاش، جربوها. وهنا تشوفوا ليا السوشي، ديما ملي كندوز من على حساب السوشي، ديما ولادي كيحماقوا عليه. وهنايا راه صورت لكم les tartes، شوفوا هاد les tartes غير صغار وشوفت الاثمنه ديالهم، يعني غير بديك شنو سميتها بالعربية، ماشي بالطليانيه، عاد ولا ماشي ترجمه بالطليانيه، pasta frolla. كتصاوبي pasta frolla وكتعمريها ب la crème وكتعمليها بال dessert من الفوق. المهم حاولت ندير un vidéo ونوري لكم كاع دوك الانواع ديال الطرطات اللي حاطين. شوفوا وشوف تبارك الله باش تشوفوا شحال كيحطوا النهار، يعني شحال هاد الناس كيخرجوا، يعني كل ما كانوش كيخرجوا ليهم ما غيحطوهمش. الا داكشي كثير كثير تبارك الله، تقولي زعما تبارك الله ما شاء الله كما قلتي، وكيبانوا كيجيو، واصلا راه غير ساهلين. غير كما قلت لكم هادو تعلمناها فاش كنا درنا داك ال cours ديال pasticceria، تعلمناها وعجبني وتنصورهم، حيت الحاجة ملي كنبغي تبقى عندي كنصورها وكنديرها هنا، كنحطها في اليوتيوب كتشوفوها نتوما وكتبقى ليا انايا، يعني ملي كنبغيها كنرجع ليها باش نشوف مثلا نشوفها. شوف هذيك forêt noire شحال هادي من الاولين، الطورطات الاولين اللي كنعرفو نديرو، دايرة تقريبا 20 اورو هادي. المهم شوفوا الانواع ديال les طورطات ها نتوما، ها اللي ما شريت نزه بعدا، غير نديرو غير عويناتنا، نزهو غير عويناتنا المكرون. وهادو راه دوك les طورطات ديال اعياد الميلاد ديال الدراري الصغار، دايرينهم بالتصاور ديال الرسوم، ها نتوما شوفوا ليا ما شاء الله، باش تعرفوا شحال من هذيك، شحال من طورطات كيحطوا لنا، يعني هذاك الشيء كيخرج لهم وكيتمشى. وهنا راه الكاز اسي في العشية دخلت عييت وشريت واحد البراد، ما قلت لكمش، لقيت البراد ثاني بحال اللي عندي وكبير، ولكن حيت هذاك شوية صغير ملي كنكونوا حنا كيكفينا، ولكن الا زاد علينا شي واحد راه ما كيكفيناش. وانا نلقاه خو وانا نجيبو. ها نتوما شريتو عرفتي راه رخص من المغرب، هذا 13 اورو 99 بحال 14 اورو، 2800، المهم 14 اورو، ولكن راه كبير في التصويره، راه كيبان لك صغير ولكن هو راه كبير. ايوا كنتمنى الفيديو ديال اليوم انه يعجبكم. شاركت معكم هنايا داكشي اللي شريت من لوكلير، حيت دزت عند المغاربة شريت البراد ولوكلير شريت منهم هاد الكولونات ديال البنات. ايوا شي حاجة شريناها وصافي وجينا. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ايوا نخليكم في امان الله وتهلاو ليا فروسكم، كملوا الفيديو حتى الاخر. يلا.